السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ اليوم ان شاء الله راح نشارك معاكم وصفة علاج للسعال او الكحة، سعال الديكي او السعال عند الاطفال الصغار او حساسية الصدر او خرخشة الصدر عند الاطفال. المهم الوصفة هذه ما شاء الله نافعة وفعالة جدا. تفضلوا شوفوا معايا المكونات. اول مكون اللي هو هذا السكر، عيطولو السكر القندي او السكر البلورات. هو سكر عادي لكن اقل حلاوة من السكر اللي نشربوه مع الشاي والقهوة، ويقدر يكون احسن بديل ليه، من احسن البدائل للسكر الابيض. مفيد جدا للجهاز التنفسي، للبحة تاع الصوت. بكري المغنيين قبل ما يبداو الحفل دائما يتناولوه لانه يساعدهم انهم ما يبحش الصوت تاعهم، ومليح للوزتين لي زونجين، وعنده فوائد بزاف يعني علاجيه. من بعد ان شاء الله نزيد نذكرهم لكم. ثاني مكون اللي هو زريعه الكتان او بذر الكتان. خديت مقدار وغسلته مليح ورحت حليت النار على مقله ونشفته تم بسرعه باش ما يتلصق ليش. تعرفوا انه فيه ماده هلاميه، وضروري لما تشروا زريعه الكتان من عند العطار تغسلوها لانها تحتوي على الغبار وممكن يكونوا حتى مروا عليها الحشرات، لذلك اغسلوها مليح مليح ونشفوها في مقلاة. ثالث مكون اللي هو زيت الزيتون الاصلي، وهو من الاحسن لو عندكم الدهان تاع العرب، دهان البقرة او دهان المعزة اللي تحبوا، المهم يكون دهان. انا بيسك ما عنديش الدهان دونك درت زيت الزيتون الاصلي يصلح كبديل في هذه الوصفة. نبداو بالطريقة. اولا نروح نطحن هذا السكر، هاوليك شوفوه معايا كيفاش داير. هو بلورات يعني هو سكر تاع قصب، لكن عنده طريقة مش عارفة كيفاش مستخرجينها بيها، جاي اقل حلاوة ومازال محافظ على الفوائد اللي فيه. ونزيد نطحن نفس الشيء زريعة الكتان ونرجع نكمل معاكم الوصفة. ابقوا معايا. هم معنا المقادير من بعد ما طحنتهم: السكر القندي وزريعة الكتان. دوكا نبدا نحط زيت الزيتون هو الاول، نحط كميه من زيت الزيتون ونمزج بشويه ونشوف. بسم الله. حطيت مقدار من زريعة الكتان المطحونة، وهي ما عندهاش مكاييل يعني، المهم تكون كريمية يعني تقدروا تخففوها وتكتروا لها الزيت نورمال. انا نحبها تكون ميدمه شويه فيها الزيت. ونزيد السكر لازم كي تذوقوها تكون حلوه. واحد. نكتفي بهذا المقدار. المهم انكم باش تحصلوا على الوصفه لازم تكون حلوه. لازم تكون سائله. نزيد لها شويه زيت الزيتون. كل ما ينقص لكم منها زيت الزيتون كي تستعملوها نورمال تقدروا تزيدوا. ابداو خلطوها كيما هكا مليح، وكما قلت لكم زيدوا زيت الزيتون كيما تحبوا نورمال. دركا نحتفظوا بها في برطمان ولا بلاره تاع القزاز تكون نظيفه ومعقمه، وراح تبقى معاكم 3 شهور حتى ل5 شهور ما تفسدش، لانه السكر ماده حافظه، زيت الزيتون ماده حافظه، وزريعه الكتان ما فيهاش السوائل اللي ممكن
يخلوا الوصفة تفسد. كيفاش كيفية الاستعمال؟ بالنسبة للكبار وللصغار، قبل ما يرقدوا مغرف تاع قهوة معمرة، وما كانش كي يستعملوا الوصفة ما كانش شرب الماء من بعد ولا السوائل، لازم هي آخر شيء. ونفس الشيء الصباح، أول شيء على الريق، يومين تبان النتيجة. وأصلا من أول استعمال راح يحبس السعال، وراح الطفل ولا الكبير ينام نوم هادئ في هذيك الليلة إن شاء الله. وتقدروا في الشتاء باغ اكزومبل ديروا بلارة كبيرة تفوت لكم الشتاء كامل. وصفة فعالة مجربة، حنا من بكري ديرها لنا جداتي، حبيت نشاركها معكم. نتمنى فريمون تكون نالت اعجابكم واستفدتوا. واللي عنده اي سؤال يكتبه لي في تعليق وراح نرد فورا ان شاء الله. وما ننساش قبل ما نكمل الوصفة نشكر كل اللي راهم يدعموني، ونرحب بالمشاركين الجدد ونقول لهم ما تنساوش اعجاب قبل ما يخلص لا فيديو. واللي مازال ما شاركش يشارك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا والسلام عليكم.